طوعت كضابط بجيش النظام، وبعدين اكتشفت اني عم دافع عن نظام مجرم ما رفع السلاح الا على شعبه الاعزل. انشقيت ورفضت اقتل اولاد بلدي، وهلأ صرت دافع عنهم واحميهم بنفس السلاح. ما رح اترك بارودتي لحتى يسقط النظام. رح ابقى هون لانه بسوريا الي مكان.